كنتمنى تكونوا بخير. هاد لابارتي كامل اللي كتشوفوا دابا في البدايه اللي صورت، هاد لابارتي صورتها من بعد ما نوجد لا فيديو كامله. علاش؟ حيت خبر اللي عاجل بزاف واللي بغيت نبارطاجي معكم هو صراحه خبر اللي صار، غتكونوا ديجا سمعتوا به، هو انه ترامب دار اجتماع مع الرئيس ديال الصين وخرج في تصريح، ماشي تصريح اللي رسمي مي ديجا صرح بها، قال بانه هواوي غادي تقدر مره اخرى تعامل مع يعني تقدر تشري المنتوجات الامريكيه، يعني تقدر تتعامل مع جوجل، مايكروسوفت، لي بروسيسور، الشركات كاملين اللي كانت قضيه في ازمه بين قوسين، مي داكشي كامل ما بقاش، يعني غادي يرجع داكشي كيف ما كان، مع واخا معلم انه اصلا راه حتى شي حاجه ما تبدلات، حيت كانوا اصلا عندهم 3 شهور اللي يقدروا يستمروا في استعمال المنتوجات الامريكيه بحال اندرويد. دابا من هنا قدام حتى شي حاجه ما غادي تبدل ان شاء الله، وهذا خبر اللي صار بزاف. والحاجه اخرى اللي صار هو انه غادي تلونس حاليا هاتف جديد في المغرب اللي غندويو عليه في هذا لا فيديو، واللي متاكد 100% انه غادي يعجبكم، حيت ديجا استعملتوا لا فيرسيون اللي قبل اللي كنا ديجا درنا عليها لا فيديو. وحاجه اخرى حتى هي صار بعلم ان هذا فيديو فيها حوايج اللي مزيانين. حاجه اخرى اللي صار هو انه غادي يكون جيف واي اللي مختلف، غادي يكونوا جوج ديال الانواع ديال جيف واي، وغادي يكونوا 3 ديال الناس اللي غادي يربحوا. دونك غادي تعرفوا اكثر على هادشي كامل، تبعوا لا فيديو كامله باش تستافدوا من الهاتف اللي جبت لكم اليوم، وفي نفس الوقت من لي جيف واي. كنتمنى يعجبكم وتعجبكم الفكره اللي زدت في هذا لا فيديو. وهادشي اللي كنتمنى ان شاء الله التفاعل ديالكم يكون شي حاجه اللي خطيره بحال لي فيديو اللي مولفين عليهم في القناه اجينسewlek، نوصلوها على الاقل 12000 لايك. كلشي من البدايه يدير جيم، تبعوا لا فيديو. كنتمنى الهاتف اللي جبت لكم اليوم يعجبكم، ونبداو باول حاجه بالانبوكسين باش تعرفوا كي داير الهاتف. هادشي اللي كيجي في البواطه ديال Y9 برايم 2019، وكيف ما لاحظتوا اللون ديالو اللون اللي مختلف، وصراحه عجبني. على شنو مولفه كتقدم هواوي في لاغام ديال الواي. اللون ديالو خضر، دونك خضر اللي غادي الفونسي، وفيه واحد ديزاين في اللور اللي مختلف حتى هو كيف ما كتلاحظوا، بحال مقسوم على جوج، وفيه بحال جوج ديال لي تيكستور اللي مختلفين. اللون اللي صراحه انا هذا هو اللي عجبني. في الاخر ديال لا فيديو عاوتاني غنديروا انبوكسينغ زايد ديال لون اخر اللي غتقدروا تشوفوه ديك الساعات. وقبل ما ندقوا في الهاتف غندوي لكم على اول جيف واي اللي غادي يكون في هذا لا فيديو. كيف ما قلت لكم كاينين جوج، دونك واحد اللي غندويو عليه من بعد اللي غادي يكون فيه هاتف اللي غادي تقدروا تربحوا، واحد اللي غادي يقدر يربحوا في هذا لا فيديو. ومن غير هادشي كاين جيف واي اخر اللي غتقدروا تربحوا فيه جوج ديال المكانات ديال هواوي اللي هي الباند 3 اي. هاد جوج ديال لي باند قلت علاش لا ما يربحهمش الاوفياء ديال القناه اجينسewlek. شنو كنعني بالاوفياء؟ هما الناس اللي ماكتيفين الجرس واللي ديما دغيا كيتفرجوا في الفيديو ديال اجينسewlek، كيدعموا لاشين بالجيم بالبارطاج وبلي كومونتير. دونك شكون هادو؟ هما الناس الاوائل. يعني انه هاد الجيف واي مولفين حنا كنديروا تقريبا واحد اسبوع، من مور اسبوع كنعلن على الفائز في لي ستوري في انستغرام. هادو لا، دونك غادي تلاح لا فيديو كنظن نهار الخميس مع ديك جوايه ان شاء الله 5 ونص، والاعلان على الفائزين ديال هاد جوج ديال السمارت باند غادي يكون في نفس النهار. يعني منين هاد تلاح لا فيديو مع 5 ونص جوايه غنقولوا 9 ديال الليل، 9 غادي تعلن الفائزين من لي كومونتير في انستغرام ليت في لي ستوري. يعني جوج غيتربحوا في نفس النهار. من مورا ديك الساعات اسبوع غيقدر يتربح الهاتف اللي جبت لكم الزايد اللي واحد منكم يقدر يربح. هذا ندوي عليه في الاخر دا فيديو. من المهم الناس اللي باغيين يشاركوا شاركوا دابا نيت، ديروا جيم، شروط راكم عارفينها، جيم توصل لا فيديو ل 12000 لايك، وخليو كومونتير تحت لا فيديو. دابا بما اننا دوينا على الديزاين ديال الهاتف، ديزاين كيف ما قلت لكم مره اخرى اللون ديالو اللون اللي الصراحه عجبني بزاف. كتحسوا بانكم هازين هاتف اللي بريميوم وخمسه بكامل من البلاستيك، ولكن المهم غادي تلقاوه في السوق دابا كيتباع. حاولوا جربوا الهاتف، شوفوا المسكه ديالو كيفاش دايره، تحسوا بانكم هازين الهاتف لي بريميوم. وحتى الوزن ديالو ماشي شي حاجه اللي خفيفه بزاف وماشي شي حاجه اللي ثقيله،
كتحسوا بان عنده وزن وعنده قيمه. حاجه اللي ثارت الانتباه ديالي هي اليو اس بي تيب سي. الا لاحظتوا في لا غام لا موين غام ديال هواوي الاي 9 والاي 7 اي 5 ديال شحال هذه كانوا فيهم اليو اس بي العادي، وكنت كنقول ديما في الفيديو على الله يشوفوا لي غومارك اللي كنديروا في الفيديو كيديروا يوتيوب اخرين اننا بغينا اليو اس بي تيب سي، دونك كيسمعوا من الناس من الكليان ديالهم، وهذا الشيء علاش داروا في الاي 9 برايم 2019 اليو اس بي تيب سي بلاصه ديال الميكرو جاك اللي مازال ما تحيداتش. وفي الفوق كنلاحظوا كاينه بوب اب كاميرا. هذه هي النقطه اللي عجبتني واللي اللي اثيرت بزاف ديال الناس صراحه في هذا الاي 9 برايم، هي انه هاتف اللي في لا موين كام، يعني الثمن ديالو ما طالعش، ورغم الثمن ديالو ما طالعش فيه كاميرا اللي كتطلع. يعني كنظن ما قلبش الصراحه في السوق، مي كنظن بان هذا هو التليفون اللي الثمن ديالو مناسب ولا ارخص واحد اللي كاين في السوق، واللي فيه حتى هو بوب اب كاميرا. وبما اننا دوينا على بوب اب كاميرا يعني ان ليكرون باش داروا هذا البوب اب كاميرا باش يكون ليكرون فول سايز، يعني ما تكون فيه لا نوتش لا حتى شي حاجه. وهذه هي النقطه الثانيه اللي قلت لكم اللي غادي تعجبكم بزاف في الاي 9 برايم 2019، هي انه كله اكران فيه تقريبا 6.59 بوس، ولا كاليتي ديالو هي الفول اتش دي بلس، ماشي الاتش دي وماشي الاتش دي بلس. هادشي كيعطيكم اكسبيريونس اللي خطيره بزاف، بحال عندكم هاتف اللي اوت غام اللي ولينا كنشوفوا اللي فول سايز، يعني تما فيهم البوب اب والثمن ديالهم طالع مقارنه مع الاي 9 واخا هكا كاين هادشي في هاد الهاتف. دونك هاد النقطه خاصكم لابد الناس اللي مهتمين بالهواتف ديال هواوي يمشيو يشوفوها ويجربوها عن قرب، وغادي تفهموا علاش قلت بان هادو هما جوج نقاط اللي كياتيريو في هاد الاي 9 برايم 2019. دابا غندوي بالنسبه للبيرفورمانس، فيه 4 جيجا في الرام اللي كتعتبر كافيه، والحاجه اللي طوب هو انه ستوكاج اللي كنبغيو يكون في الهاتف زايد كاين في هذا الهاتف. دونك غالبا الهواتف اللي في لا موين كام خاص تكون بالاخص بالثمن ديالو اللي كيدير، نقول لكم من دابا كيدير 2599 درهم، يعني ما وصلش 3000 ما وصلش 4000، واخا هكاك بهذا الثمن فيه 128 جيجا. هذه شي حاجه اللي طوب، غالبا كنلقاو فيه بهذا الثمن 64 جيجا، دونك هذا فيه الدوبل، وهذه حاجه اللي مزيانه. زايد على النقطه اللي خصنا لابد نعرفوا هي البطاريه اللي فيها 4000 ملي امبير، بطاريه صراحه طوب، دونك ما عندناش ما نقولوا عليها. الناس اللي ديجا جربوا الهواتف ديال هواوي راهم عارفين اللي كاين. هواوي ما بين احسن الشركات اللي كتصرع الماناجمنت ديال لا باتري. المثال الكبير هو البي 30 برو اللي كيعتبر احسن هاتف في العالم اللي فيه بطاريه اللي كتدوم بشكل اللي كبير، ونفس السيستم نفس السوفتوير دونك كاين في الهواتف كاملين ديال هواوي، ونفس الانتيليجنس ارتيفيسيال اللي كتجري هادشي كاينه حتى في هاد الاي 9، يعني بطاريه كتدوم بشكل اللي كبير. نهار ديال الاستعمال المكثف غيدوزها، يعني ما كنتوش كتستعملوا هاتف بشكل اللي كبير يقدر يدوز لكم نهار 11. لومبرانت اللي فيه اللور سريعه بزاف، وهي اللي غادي توليو تستعملوا، حيت لاحظت واحد الحاجه هو انه ما فيش الفيس انلوك باش كتقدروا تحلوا الهاتف بالوجه ديالكم. علاش هادشي ما عرفتش، واش يمكن حيت كاينه بوب اب كاميرا حيت كتبقى تطلع وتهبط. من المهم واخا يكون فيه الفيس انلوك، انا صراحه ما كنستعملش فيس انلوك حيت ماشي سيكوريزي، يعني لومبرانت هي اللي انا شخصيا كنستعمل، وكنظن بان من الاحسن ليكم كاملين تستعملوا لومبرانت ليلو بما انها سريعه، راه شي حاجه اللي مزيان. من ناحيه دابا ديال السوفتوير فيه اندرويد باي الاخر اللي كاين حاليا. وحاجه اخرى بالنسبه للناس اللي عندهم هواتف ديال هواوي ولا بغاو ياخذوا هاد الاي 9 برايم، غادي يلونسيو كنظن في المغرب في شهر يوليوز فيرسيون اللي جديده اللي ديجا علنت عليها هواوي، اللي هي الاي ام يو اي 9.1 اللي كانت فيه هي 9.0. دونك دابا غيلونسيو لا فيرسيون جديده 9.1. شنو الغرض منها؟ هي غتوبتيميزي التليفون، غادي دي ميزاجور جداد، ستابيليتي كثر، باتري اللي غتولي اوبتيميزي حتى هي اكثر، بما انها ديجا اوبتيميزي غادي يزيدوا كادو بزاف ديال الحوايج في التليفون. كاميرا دونك كاين شي حوايج اللي خاصكم المهم ديروها في بالكم بانكم منين تاخذوا الهاتف خاصكم لابد ديروا ديك الساعه ميزاجور جديده 9.1 حيت مفيده بزاف. بالنسبه دابا البروسيسور اللي فيه هو الكيرين 710 ديال هواوي اللي جربناه بزاف ديال الهواتف سابقين ديال هواوي في قناه اجينسewlek، واللي صراحه من ناحيه ديال البيرفورمانس سلاسه اللي كافيه بزاف. دونك ما نقولوش بانه فيه ديبوغ ولا حتى شي حاجه. دونك الكيرين 710 كيجيري تليفون بشكل اللي سلس. هذه التجربه ديجا جربتها في بزاف ديال الهواتف. ناحيه ديال بابجي دونك غادي يخدم لكم بشكل اللي عادي بكاليتي اللي متوسطه،
ما غتلقاو فيه حتى شي مشكل. يعني الناس عزيز عليهم بابجي غادي تقدروا تستعملوه في الاي 9 برايم 2019 بشكل اللي عادي. بالنسبه دابا للكاميرات اللي فيه، لا من ناحيه ديال القدام ولا اللور، اللي نقدر نقول لكم كشكل كريزومي هو انه كاميرات اللي ماشي خياليين بزاف، بحال نقدروا نقولوا البي 30 برو ولا البي 30 ولا هواتف اخرين اللي غلا من هذا، مي الكاميرات مقبولين اكسبتابل بشكل اللي كبير. الناحيه ديال اللي كاينين في اللور، كاينه وحده فيها 16 ميجا بكسل، كاينه وحده اللي فيها الالترا وايد اللي فيها 8 ميجا بكسل، وكاينه وحده ديال الديبث سنسور اللي فيها 2 ميجا بكسل. اما الكاميرا ديال البوب اب القداميه فيها 16 ميجا بكسل. وحاجه اللي زوينه فيه اللي لاحظت هي انه فيه دي كابتور اللي الا مثلا طيحتوا الهاتف كتحس بان الهاتف طايح. الا كانت البوب اب شاعله ولا طالعه من بلاصتها كتسد دغيا بوحدها باش ما يطرى ليها حتى شي مشكل ولا تهرس. ان شاء الله تابعوني في انستغرام مره من غادي نكون خارج في شي بلاصه اللي تسال تصور، غادي نصور به ونبارطاجيها معكم في لي ستوري. يعني خلاصه ديال التصاور على حسب ما جربت حاليا، كيف ما قلت لكم التصاور اللي مقبولين مقارنه مع الثمن ديالو اللي هو 2599. هذا الشيء اللي كاين. كيف ما لاحظتوا حاولت نجبد لكم الايجابيات ديال الهاتف، السلبيات الحوايج هما اللي متوسطين باش تعرفوا شنو تاخذوا قبل ما تاخذوا الهاتف ديالكم. حاجه اخرى اللي كنت غادي نساها هي انه منين دويت لكم قبيله على الديزاين ديالو، بما انه كامل بلاستيك، هذه نصيحه بغيت نعطيها لكم. جربت كيف ما لاحظتوا فلاشين بزاف ديال الهواتف اللي مصاوبين بالبلاستيك واللي بالجاج. اللي مصاوبين بالبلاستيك خاصكم لابد تحافظوا عليهم، بالاخص هذا الديزاين ديالو خطير بزاف، بلاستيك كيتكرج دغيا، دونك خاصكم تستعملوا البوشيطه اللي مع هذه كنصيحه صغيره. المهم هذا الشيء اللي كاين. بالنسبه للجيف واي دويت عليه، هاد جوج ديال لي سمارت باند راكم عرفتوا كيفاش تشاركوا. غادي ان شاء الله الاعلان الفائزين ديالهم اليوم، وكاين هاتف كيف ما وعدتكم واللي واحد غيقدر يربح من هنا الاسبوع. لا فيديو خاصها توصل 12000 لايك، وحطوا كومونتير تحت لا فيديو، كتبوا اي حاجه بغيتو، ما تخليوش غير لي كونتاكت ديالكم. هذا كيف ما قلت لكم اللون ديالو مختلف على اللي جربنا اليوم في الريفيو. غنخليكم مع الانبوكسينغ ديالو، وحد موفق للجميع. السلام عليكم.